الله يسر لك فيهم. السلام عليكم الاخوان والاخوات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. واحد المعلومة الاخوان على الجوطيه ديال انزكان، راه ما بقاتش في البلاصة حدا الحرية، في البلاصة اللي كتشوفوا فيها دابا راه تحولات لعند الرحبه. في كانت الرحبه تما في كاينه، وما بين البلاصة والرحبه راه كاينه واحد الطواله الاخوان كبيرة بزاف، يعني ولا معك شي دري صغير ولا ما تقدرش تمشى، كون على يقين راه ما غاديش تقدر تمشي حتى لتما، غادي تعيا وما توصل حتى تما تلقى راسك تسخسختي بزاف وما تدور على خاطرك. فالاخوان بالنسبة لل transport من انزكان، من اكادير حتى لانزكان، راه 5 دراهم عند سيدي يوسف لتحت و6 دراهم عند سوق الحد باش تجي من اكادير حتى لانزكان. وبالنسبة حاجة اخرى الاخوان، السلعة راه قليله كما قال لي السيد، قال لي حيت ما نقدرش نحطوا السلعة مزيانه غادي تغبر لينا، كما تشوفوا هنا كاينه الغبرة بزاف وكاين العجاج. وبالنسبة للتاكسيات باش غادي تجيو من انزكان حتى لاكادير، نقولوا حتى l'abattoir اللي عند سوق الحد ولا او سيدي يوسف، راه ما كاينش الاخوان، راه عامرة الدنيا تما وتبقاو تسناو الشمس وما كاينش التاكسيات. يعني عندك حل واحد، يا تجي في الطوبيس يا تجي في التاكسيات اللي كيجيو للمرسى. وفاش تجي التاكسي اللي كيجي في المرسى غادي تقول لي حطني حدا deuxième في l'abattoir، تيجيو ب 10 دراهم، والتاكسيات اللي كيجيو لاكادير كيجيو هما ب 6 دراهم. يعني التاكسي ديال المرسى هي كاينه موجودة ولكن الثمن زايد شوية. هذا ما كان الاخوان، كنتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش ديروا شي j'aime وشي commentaire زوين، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وغنصاحب انا وياك وغتعيط لي الوالدة. انت اللي كتربيهم؟ ها؟ انت اللي مربيهم؟ الله يسر لك فيهم. انا اللي كنخرجهم. الله يسر لك فيهم، الله يسر عليك. على الخطر اللي كاين، انا عارفهم راه مشاو. وهايا.